عالسلامة ومرحبا بكم. الياس العبيدي معكم. في الفيديو هذايا ان شاء الله باش نكتشفوا مع بعضنا كيفاش نعملوا رومبليساج دان تابلو. اون فيت باش نعبيو ان تابلو نجمو نعبيو كونترول دو سيزي والا نجمو نعبيو سون كونترول دو سيزي. اش معناتها كونترول دو سيزي؟ معناتها فما دي كونديسيون على لي كاز نتاعي فك التابلو هذاك والا لا. باهي نبداو باول حاجه اللي هي الرومبليساج نتاع التابلو سون كونترول دو سيزي. ومن بعد الالغوريثم اللي باش نكتبوه هذايا باش نزيدو عليه حاجه هذايا اللي هي تخليني نكونترولي السيزي نتاعي على شاك كاز. وسيغمون تعرفوا شنو هو الحاجه اللي شنو هو البوكل اللي يخليني نكونترولي السيزي على شاك كاز، اللي هو راكم توا نتصور قلتوا ريبيتي. دونك يعطيك الصحه، ريبيتي هي اللي تخليني نعمل الكونترول دو سيزي نتاعي. باهي نبداو. دونك رومبليغ ان تابلو نستعملوا البوكل بور. علاش؟ على خاطر البوكل بور تخلينا نعملوا الباركور نتاعنا. داكوغ، نستعملوا البوكل بور زادا على خاطر النومبر دو ريبيتيسيون نتاعي كونو. دونك بور اي 2 1 à n faire. باهي النومبر دو ريبيتيسيون نتاعي في الكا هذايا اللي هي شكون؟ اللي هي الان. اون فا بروندر بعديك ان اكزومبل باش نشوفوا كيفاش يصير الرومبليساج نتاعي. داكوردو؟ باهي لهنا باش نحط السيزي نتاعي تاع شاك كاز. دونك écrire T de I برشا منكم توا وانا نكتب في الاكرير هذيك باش يقولوا شنو هو هذايا سا سيغ ا كوا اللي يعمل فيه لهنا. اون فيت الليني هذايا سي بور افيشي à l'utilisateur باش نافيشيلو نقولو اشاك فوا يدخل لي تي دو اي. الاي هذايا تتبدل مرة واحد مرة اثنين مرة ثلاثة حتىكش للان نتاعي. هذاك علاش جيت حطيت الاي نتاعي comme étant un variable اللي هو un objet. داكوغ؟ والباقي هذايا سي ان تكست ميساج معناتها ديما يتعاود. هذاك علاش هو تلقاه ديما موجود لهنا. داكوغ؟ الاي نتاعي هذايا هي اللي تتبدل معناتها مره يقول لك اعطيني تي دو 1 معناتها سولون الاي الفالور نتاع الاي، مره يقول لك اعطيني تي دو 2. هذوما يقعدوا ديما هما بينهم. اللي يتبدل اللي هو الاي نتاعي. دونك السؤال اللي يسالوه توا نتصور يقول لك هذايا شنو هي الرول نتاعها؟ الرول نتاعها هذايا كونكاتيناسيون. داكوغ؟ نتصور تعرفوا واش معناتها كونكاتيناسيون. اذا كان ما تعرفش معناتها كونكاتيناسيون ترجع تتفرج في لي فيديو نتاع الكور نتاعنا. داكوردو؟ باهي دونك هذايا البوكل بور نتاعنا اللي تخلينا باش نعملو رومبليساج نتاع تابلو. إجا نعملو إكزيكسيون على مان. إيه كي نقولو إكزيكسيون على مان معناتها تورناج على مان. معناتها باش نشوفو الإي نتاعنا أول فالور بديت بيه شكون؟ بديت بيه الواحد. داكوغ؟ وهذايا التابلو نتاعي اللي أنا نحب نعبيه. داكوغ؟ التابلو نتاعي باش نسميه تي باش يكون فيه 4 كاز. هذاما لي زانديس نتاع التابلو نتاعي ولي كاز نتاعي هما هذوما. باهي في الكا هذايا الان نتاعي ايكالا 4. داكوغ؟ دونك الباركور نتاعي قداش باش يكون فيه من ايتيراسيون؟ الباركور نتاعي باش يكون فيه 4 ايتيراسيون. الاي نتاعي اللي هو باش يعمل باركور في الايتيراسيون الاولانيه الاي نتاعي موجود فوق الكاز الاولانيه. دونك شنو باش يصير لهنا؟ باش يطلب مني دونك شو يقول لي écrire t de 1 ايكال لوتيليزاتور لهنا باش يجي يحط 8. باغ اكزومبل يجي يطلب منه لهنا يقول له اعطيني t de 1 ايكال باش يحط 8 وينزل اونتري لوتيليزاتور. دونك اوتوماتيكمون باش يجي لهنا في الكاز ميموار نتاع التابلو نتاعي باش يجي ويكتب 8.
يخلط لهنا البوكل بور نتاعي في الاخر ويجي تستي لهنا يقول اسكو الاي نتاعي ايجال الان. لا، في الكا هذه الاي نتاعي ماشي ايجال الان، دونك باش يعاود يطلع الفوق لهنا ويقدم الاي تولي 2 وباش يطلب توا التي دو 2 نتاعو ايجال ويجي لهنا يدخل مثلا موان 3 وينزل اونتري. حسيلو تتعاود الحكايه هذيا 4 فوا pour ne pas perdre de temps باش ما نطولوش الفيديو. دونك نجيو نكملوا هذوما الزوز نعبيوهم كيما نحنا نحبوا. داكوغ باهي. هذايا الكا الاولانيه نتاع رومبليساج ان تابلو سون كونترول دو سيزي. باش نشوفوا مع بعضنا كيفاش نعبيو ان تابلو افيك كونترول دو سيزي. باهي كيما كنا نشوفوا في البارتي الاولانيه قلنا لي راهو باش نعبيو ان تابلو راهو يلزمنا نستعملو البوكل بور نتاعنا. باهي دونك باش نجي لهنا نجي نقولو pour i de 1 à n faire. لهنا الحاجة الزايدة اللي هي الكونترول دو سيزي. كي نقولو كونترول دو سيزي معناتها راني ثم حاجة باش تكونترولي لي سيزي، باش تراقب لي سيزي نتاعي. السيزي نتاعي اللي هو شكون؟ اللي هو هذا écrire T2 i. هذا السيزي نتاعي. دونك شنيا الحاجة ولا شنيا البوكل اللي تخليني نكونترولي السيزي نتاعي؟ سيغمون راك قلت توا ريبيتي، يعطيك الصحة. ريبيتي هو البوكل اللي يخليني نعمل كونترول نتاعي. داكوغ. شنو هو الكونترول نتاعي على تي دو اي؟ قلنا الكونترول نتاعي نحبو اللي تي دو اي نتاعنا تكون ستريكتومون سوبيريور ا زيرو، معناتها نحبوها تكون بوزيتيف. باهي نتصور هذايا كله واضح. اجا نعملو اكزيكسيون على مان تو. داكوغ. اجا نعملو اكزيكسيون على مان كما شفنا في البارتي الاولانيه، نفس الكونسيبت نتاع الاكزيكسيون على مان نتاع البارتي الاولى والبارتي هذايا. دونك سي كيف كيف. باهي دونك ناخذو الاي نتاعنا ديما يبدا بواحد. علاش؟ على خاطر ديجا الاي نتاعنا تبدا بواحد. باهي اول فالور باش ندخلوه في الكاز نتاعنا نتاع التابلو اللي هو التابلو نتاعنا تي هذايا. اول فالور باش ندخلوه شنو هو؟ باش ندخلو الكاز الاولانيه. باهي يجي يطلب مني الكاز نتاعي الاولانيه ساشون كو الاي نتاعي لهنا، الاي نتاعي ببوانتي على كاز الاولانيه. باش نجي لهنا نقول له دخل لي تي دو 1. باهي لوتيليزاتور يحط موان 3. لهنا لوتيليزاتور يحط موان 3، يدخل موان 3. باهي شنو باش يصير هنا؟ باش يصير ان تيست. يجي لهنا يقول التي دو اي نتاعي اللي هي موان 3 دخل سوبيريور ا زيرو. لا ماهيش سوبيريور ا زيرو. دونك شنو باش يصير لهنا؟ كونترول باش يتفعل. داكوغ. دونك يجي يقول له لا لهنا عاود لي السيزي، راك انت لهنا ما طبقتش الشرط اللي انا عطيهولك. راني انا الشرط نتاعي اللي نحبه اللي راهي تي دو اي نتاعي يلزمها تكون لي اكبر من زيرو. داكوغ. دونك باش يقعد ديما يعاود حتى شلين يدخلو التي دو 1 نتاعو كيما يحبها هو اللي هي مثلا 3. ينزل اونتري تقبلو لهنا ويتعدى للكاز اللي من بعدها. علاش؟ على خاطر الاي نتاعي باش تقدم. كيفاش باش تقدم الاي وشكون باش يقدمها؟ باش يقدمها البوكل بور نتاعي اللي هي كيما ذكرنا في الفيديو اللي سبق. قلنا اي ريسوا اي بلس 1 اللي هي انكريمونتاسيون امبليسيت. ومن بعد يدخل هنا كاز ثاني، يحط مثلا هنا 5 يدخل فالور اللي بالصحيح وينزل اونتري يقبلها. دونك سي كيف كيف بور لي زوتر كاز نفس الكونترول دو سيزي باش يصير عليه. دونك باش يقعد ديما يقبل في لي زونتي نتاعنا البوزيتيف. دونك جيسبر بيان كو عجبكم الفيديو يا جماعه، واذا كان عندكم اي كيستيون خليو في كومنتير تحت الفيديو هذايا. وما تنساوش باش تعملوا سبسكرايب اذا كان اكتشفت الشان اليوتيوب نتاعنا توا، على خاطر باش تفيدك على الاخر في لي ماتيير الكل. وما تنساوش زاد اللي عاملين سبسكرايب باش تفعلوا الجرس على خاطر مهم على الاخر باش يجيكم ديما دي نوتيفيكاسيون من عند اليوتيوب لي فيديو جايين نتاعنا ان شاء الله. ميرسي ا فو والسلام عليكم.